بسم الله الرحمن الرحيم. محاضرتنا لهذا اليوم هي الفورس تورك كونتاكتور سنسرز. طبعا كمقدمة أنه الميجاترونيك سيستمز أو الأوتوميتد مانيفاكتشرينج تحتاج إلى بيئة عمل غنية بالمعلومات، وذلك لكي تقرر أو عملية اتخاذ القرار الذكي. طبعا كل سيستم له عدد من المهام اللي يقوم بيها. من هذه المهام هي الماتيريال هاندلينج، ماشينينج، انسبكشن، اسمبلي، بينتينج إلى آخره من المهام. وكل وحدة من هذه المهام تحتاج إلى عملية controlled operation، عمليات سيطرة، مثل الجراسبينج، تيرنينج، inserting، aligning، orienting، screwing. طبعا عملية السيطرة تحتاج إلى عملية تحسس ذكي لكي تقوم باتخاذ القرار لعملية السيطرة. من أهم وحدات القياس اللي نقيسها هي عملية قياس السترين اللي موجود في عدد من الأنظمة. طبعا السترين أو قياسه هي أول خطوة لقياس الوحدات الأخرى مثل الفلو، البريشر، الويت، الأكسلريشن. هاي كلها نقدر نقيسها من خلال قياس السترين. طبعا الجهاز اللي يقارن السترين هو السترين جيج أو النوعية اللي الكتريكال ريسيستنس سترين جيج. طبعا هذا جهاز شائع الاستخدام لقياس السترين اللي يكون ناتج عن الفورس أو التورك. طبعا أي معدن إذا سلطنا عليه قوة معينة هذا يؤدي إلى تغير بالمعدن مالته، مما يؤدي إلى تغير الإلكتريكال ريسيستنس، المقاومة الكهربائية إله. عملية تغير للمقاومة الكهربائية بشكل شبيه اللينير ممكن من خلاله أن نحسب المقاومة ونعرف مدى تأثير الإجهاد على هذا المعدن. هذا ممكن نقيسه من خلال الريسيستنس لهذا المعدن أو هاي القطعة. طبعا الريسيستنس هي للمعادن وتعتمد على الاريا واللينث وأيضا الإلكتريكال ريسيستيفيتي، المقاومة الكهربائية، ولذلك نقدر نعبر عنها بالمعادلة التالية اللي هي R نوت يساوي رو L على A نوت، بحيث أن الرو هي الريسيستيفيتي بالأوم متر، والآر نوت هي السامبل ريسيستنس بالأوم، والال هو اللينث بالمتر، والاي نوت هو الكروس سكشنال اريا بالمتر سكوير. الآن نشوف موضوع sensitivity of resistive transducers، المقاومة أو حساسية المقاومة بالمتحسسات. طبعا إذا عندنا عينة معينة خضعت إلى تنشن معين، شد معين، هذا راح يؤدي إلى زيادة باللينث، وأيضا مما يؤدي زيادة بالطول يعني، وأيضا تشوه باللاترال دايمنشن اللي هو الإجهاد الجانبي راح يقل. يعني الخلاصة أنه زيادة بالطول وقلة بالأبعاد الجانبية. لهذا مقاومة الجيج ممكن أن تخضع إلى بوزيتيف سترين، هذا يخلي اللينث راح يزيد والكروس سكشنال اريا راح تقل لأنه الإجهاد الجانبي أو بسبب الإجهاد الجانبي. بما أنه الريسيستنس راح تعتمد على الكروس سكشنال اريا وأيضا اللينث، فالمقاومة لهذا الجيج ممكن أن تحسب من خلال الأبعاد وأيضا الريسيستيفيتي لهذا المعدن.
المستخدم في هذا الجيج. طبعا بما أنه circular wire إلى length L و cross sectional area A و diameter D، لذلك الريسيستنس ممكن أن تكون عبر هذه المعادلة اللي هي R يساوي ρL على A. طبعا إذا هذا الواير خضع إلى تنشن معين، التنشن راح يزيد من الطول ويقلل من الدايمتر حسب هذه المعادلة. طبعا قلة الدايمتر يؤدي إلى قلة بالكروس سكشنال اريا، وهذا الستريس اللي ممكن أن يسلط على هذا المعدن اللي هو الاس ممكن أن يقاس بالنيوتن على متر سكوير. تعريف إضافية أنه الدلتا ال هو change باللينث of wire، دلتا اي هو change بالكروس sectional area، والدلتا دي change بالدايمتر، والرو هو resistivity، والفي هو Poisson ratio، والسترين هو يساوي دلتا ال على ال، بحيث ال هي اللينث. طبعا على مود نلقى ما مدى تغير الدلتا ار بالاعتماد على طبيعة المعدن الفيزيائي، لازم نفاضل معادلة 43 اللي هاي المعادلة بالنسبة للسترين اللي هو في هذه المعادلة. لذلك دلتا ار أو دي ار على دي اس يساوي رو على A partial L على partial S ناقصا رو L على A سكوير partial A على partial S زائدا L على A في partial رو على partial S. طبعا هنا خطأ طباعي بالكتاب، هاي رو وليس P، ممكن أنه تنتبهوا لها. هاي معادلة 341، نقسم هاي المعادلة على معادلة 43 ينتج عندنا هاي المعادلة 1 على R في دي R على دي S يساوي 1 على L في partial L على partial S ناقصا 1 على A في partial A على partial S زائدا 1 على ρ في partial ρ على partial S، وهاي معادلة 342. لذلك التغير بالريسيستنس ممكن أنه يحدث بتغير أحد أو كلا الآيتمين القادمة. أول آيتم هي اليونت تشينج إن لينث، أي تغير بالطول اللي هو دلتا ال على ال، يونت تشينج إن اريا، تغير بالكروس سكشنال اريا اللي هي دلتا اي على اي. هنا يقول بما أنه عندنا الاريا يساوي باي دي سكوير على 4، ممكن أن نكتب البارشال A على بارشال S بهذه الطريقة اللي هي يساوي 2 باي على 4 في الدي في بارشال دي على بارشال S. وهكذا نشوف 1 على A في الدي A على الدي S يساوي 2 باي على 4 في الدي على باي على 4 دي سكوير في بارشال دي على بارشال S، ويساوي 2 على الدي في partial دي على partial S. لذلك معادلة 344 ممكن أن تكتب بالشكل التالي: 1 على R دي R على دي S ويساوي 1 على L partial L على partial S ناقصا 2 على D partial D على partial S زائدا 1 على ρ في partial ρ على partial S. عندنا البويسون ريشيو ممكن أن تعرف V يساوي ناقصا اللاترال سترين الإجهاد الجانبي على اللونجيتيودينال سترين الإجهاد الطولي، ويساوي ناقصا في partial D على partial D على partial L على L. partial D على D يساوي ناقصا V في partial L على L. وهكذا المعادلة راح تكون 1 على R
في partial R على partial S ويساوي 1 على L في partial L على partial S زائدا V في 2 على L partial L على partial S زائدا 1 على رو partial رو على partial S. For small variation للتغيرات القليلة جدا هذه المعادلة ممكن أو هاي المعادلات ممكن أن تكتب بالشكل التالي: دلتا R على R يساوي دلتا L على L زائدا 2 في دلتا L على L زائدا دلتا رو على رو. طبعا عندنا sensitivity أو ما يسمى بالجيج فاكتور GF ممكن نعرفه هو نسبة اليونت تشينج بالريسيستنس على اليونت تشينج باللينث اللي ممكن نتعبر عنه المعادلة التالية اللي هي GF أو G sub F يساوي دلتا R على R على دلتا L على L. دلتا R على R يساوي G sub F في دلتا L على L ويساوي G sub F في الإي اللي هو السترين. هاي معادلة 349. أيضا الجيج فاكتور ممكن أن يكتب بالشكل التالي: G sub F يساوي دلتا R على R على دلتا L على L ويساوي 1 زائدا 2 V زائدا دلتا رو على رو على دلتا L على L ويساوي 1 زائدا 2 V زائدا دلتا رو على إبسلون أو سترين. طبعا التغير بالريسيستيفيتي هذا يحدث بسبب البيزو ريسيستيف افكت. شنو البيزو ريسيستيف افكت؟ ممكن أن نشرحه أنه التغير بالإلكتريكال ريسيستنس هذا يحدث عندما المعدن للقطعة تكون deformed mechanically أو تتشوه ميكانيكيا بفعل الإجهاد. في حالة أو في بعض الأحيان هذا يعتبر كمصدر للإيرور اللي هو البيزو ريسيستيف إفكت، لذلك يمكن أن نلغيه نسوي له نجلكشن. لذلك الجي اف اللي هو الجيج فاكتور ممكن أن يساوي 1 زائدا 2 في. طبعا الجيج فاكتور يعطينا ايديا حول السترين sensitivity حساسية السترين لهذا الجيج بدلالة الريسيستنس per unit سترين بمقارنة مع السترين المسلط عليه. طبعا بالرغم أنه السترين هو خالي من الوحدات أحيانا ممكن أن نكتبه بالشكل اليونتس متر باي متر. والبويسون ريشيو لكل المعادن تتراوح بين 0 و 0.5. الجيج فاكتور للميتال ممكن أن يتغير من 2 إلى 6. السيمي كوندكتورز تتغير من 40 إلى 200. طبعا عندنا هنا تيبل 3-2 بعض الجيج فاكتور لبعض المعادن، مثل عندنا النيكل ناقص 12.6، منغنيز زائدا 0.07، نيكروم زائدا 2، سوفت ايرون بلس 4.2، بلاتينيوم بلس 4.8. تلاحظون أنه الجيج فاكتور هو عادة يجي مجهز من قبل المعمل أنه بكاليبريشن معين حسب السامبل الباتش المدعمة أو المركبة بهذا الجيج، يعني حسب طبيعة المعدن المستخدم بهذا الجيج. طبعا الجيج هو فاكتور ممكن أن يتراوح من ناقص 12 للنيكل إلى زائد 4 للسوفت ايرون. هذا يعطينا انديكيشن معين حول التغير بالريسيستيفيتي للمعادن ممكن أن يتغير بشكل كبير في حالة
القياس. الآن نشوف السترين جيج اللي هو يستخدم لقياس السترين وأيضا بعض العناصر الأخرى. طبعا أهم شيء يهمنا بالسترين جيج هو الريسيستنس، والريسيستنس للسترين جيج متكونة من شبكة من مجموعة رفيعة من الوايرات لحوالي 20 مايكرو متر بالدايمتر مالتها. هاي الإليمنتس تكون مدعمة بفيلم معين مصنوع من المواد الموصلة أو العازلة عفوا الإلكترونية كهربائية. طبعا الكرنت سترين جيج يصنع من الكونستانتان فويل، رقائق الكونستانتان، أو من المزيج بين كوبر نيكل النحاس والنيكل، أو single crystal semiconductor materials من أشباه الموصلات. طبعا هاي الجيج ممكن أن يشكل إما ميكانيكي أو photochemical etching. هذا السترين جيج طبعا يكون على نوعين اللي هو الانباوندد والباوندد سترين جيج. نشوف النوع الأول اللي هو الانباوندد سترين جيج اللي موضح بفقرة 332A اللي هو هذا الشكل. طبعا يكون مشكل من 2 فريمز. الفريم الأول يكون فيكس ثابت، والفريم الثاني يكون متحرك. طبعا الوايرز هاي أو مجموعة الوايرز تكون مثبتة بشكل على الفريمز التو فريمز، بحيث أنه جزء منها قابل للتمدد والجزء الآخر قابل للانضغاط. وللمثال إذا 20 مايكرومتر دايمتر واير راح يكون مثبت بجزء من عنده بالفيكسد فريم والثاني بالموفابل فريم. لذلك عند تسليط ستريس انبوت معين الوايندنج لهذه المجموعة من المشبكة من الوايرات ممكن أن تزداد أو تقل تحت هذا الستريس أو هذا التأثير، مما ينتج إلى تغير في مقاومة هذه الشبكة وبالتالي مقاومة السترين جيج. طبعا احنا نستخدم ويتستون بريدج لعملية القياس لهذه المقاومة، واللي راح تستخدم لقياس مجموعة صغيرة لحوالي عدة مايكرونز اللي ممكن أن نقيسها من خلال هذه البريدج. النوع الثاني اللي هو باوندد سترين جيج. هذا السترين جيج هو شائع الاستخدام وممكن أن يقيس السترين، الفورس، التورك، البريشر، الفايبريشن. طبعا هذا يكون مدعم بماتيريال معينة باوندد يعني مغلفة بهذه المعدن، اللي ممكن أن يوضح بشكل 332B اللي هو هذا الشكل. تلاحظون هاي هي الشعيرات اللي تتعرض للانضغاط، والمربع هو المادة الداعمة أو المعدن الداعم. طبعا هذا المعدن الداعم ممكن أن يصنع من الميتاليك المعادن أو السيمي كوندكترز أشباه الموصلات بشكل واير جيج، ويكون أو أحيانا من رقائق المعادن. طبعا هنا إذا كان هذا السترين جيج إلى كوفيشنت للثيرمال اكسبانشن معين، ويكون مدعم بماتيريال متكونة من هذه الوايرات. طبعا السترين جيج هو sensitive device ممكن يستخدم لقياس عدة عناصر بالدوائر الإلكترونية، وأيضا عادة يستخدم مع ويتستون
بريدج اللي تقيس تغير بالريسيستنس نتيجة التأثر أو التعرض إلى ستريس أو سترين معين. طبعا عندنا تيبل 3 يبين لنا خصائص بعض من الباوندد سترين جيج اللي ممكن أن تطلعون عليها بهذا الجدول، اللي تحتوي على الماتيريال المستخدم لصناعة هذا الجيج، الجيج فاكتور إلى الريسيستنس و resistance temperature coefficient، وأيضا عندنا الكومنتس. هنا لعملية قياس دقيقة السترين جيج لازم يحتوي على الخصائص التالية. أولا أنه يحتوي على هاي جيج فاكتور، إذا زاد الجيج فاكتور راح يزيد من السنسيتيفيتي حساسية الجيج، مما يؤدي إلى تغير كبير بالريسيستنس وقياس أدق بالنسبة للسترين. طبعا الجيج كاركترستكس ممكن أنه تختار بتغير مقاومة معينة قريبة إلى اللينير مقابلة مع السترين، وهذا الجيج ممكن أن يكون يستخدم للدايناميك ميجرمنت. بهذه الحالة لازم أن يستخدم للترددات المطلوبة. طبعا الهاي ريسيستنس المقاومة العالية بالسترين جيج راح تقلل تأثير الريسيستنس، وبالتالي تغير للسيجنال بروسيسنج سيركتري أو دائرة السيجنال بروسيسنج. بالإضافة إلى السترين جيج لازم يكون إلى low temperature coefficient معامل حرارة قليل، بالإضافة إلى غياب الهيستيريسيس إفكت التأثيرات الضوضائية. الآن نشوف بعض الأمثلة. مثال أول أو example 3.7 a compressive force is applied to a structure causing the strain إبسلون تساوي ناقص 5 في 10 أس ناقص 6. to separate gauge أو strain gauge. عندنا 2 strain gauge، اثنينهم attached لهذا الستركتشر، واحد مصنوع من نيكل واير strain gauge إلى الجيج فاكتور هو ناقص 12.1، والثاني نيكروم واير strain gauge إلى الجيج فاكتور 2. المطلوب calculate the value of resistance of the gauge after they are strained. ما هي مقاومة الجيج لهذا الإجهاد؟ طبعا عندنا هنت resistance للسترين جيج هي 120 أوم. الحل let us consider tensile strain as positive و compressive strain as negative. يعني strains الإجهاد الناتج عن شد هو positive والناتج عن الضغط هو negative. بما أنه من منطق السؤال السترين عندنا إبسلون تساوي ناقص 5 في 10 أس ناقص 6، عندنا قانون دلتا آر على آر يساوي الجيج فاكتور في الإبسلون، هذا يؤدي إلى دلتا آر يساوي آر في الجيج فاكتور في الإبسلون السترين. الآن نحسب الدلتا آر، تغير بالريسيستنس للنيكل سترين جيج. دلتا آر يساوي الآر 120 أوم في ناقص 12.1 الجيج فاكتور في ناقص 5 في 10 أس ناقص 6 اللي هو السترين، هذا راح يساوي 7.26 في 10 أس ناقص 3 أوم. الآن change resistance للنيكروم سترين جيج. دلتا آر يساوي 120 في 2 الجيج فاكتور في ناقص 5 في 10 أس ناقص 6 سترين، ويساوي ناقص 1.2 في 10 أس ناقص 3 أوم. إذا نلاحظ أنه النيكل سترين جيج إلى ريسيستنس ازدادت، بينما الريسيستنس للنيكروم سترين جيج قلت. نشوف مثال آخر example 3.8 a resistance wire strain gauge with gauge factor of 2
is bounded to a steel structure member مثبت على قطعة ستيل subjected to a stress معرض لإجهاد of 100 ميجا نيوتن على متر سكوير. The modulus of elasticity of the steel is 200 جيجا نيوتن على متر سكوير. المطلوب calculate the percentage change in the value of the gauge resistance due to the applied stress. ما هي النسبة المئوية لتغير المقاومة نتيجة التعرض لهذا الإجهاد؟ الحل السترين الإبسلنت يساوي الستريس على الإي اللي هو الإلاستيسيتي فاكتور ويساوي 100 في 10 6 على 200 في 10 9 ويساوي 0.5 في 10 أس ناقص 3 متر باي متر. الجيج فاكتور يساوي دلتا ار على الإبسلنت. هذا يؤدي إلى دلتا ار على ار يساوي الجيج فاكتور في الإبسلنت ويساوي 2 في 0.5 في 10 أس ناقص 3 ويساوي 0.001. نضربه في 100% راح يطلع عندنا البرسنتج تشينج بالريسيستنس اللي هو الدلتا ار على ار يساوي 0.1%. هنا بريدج سيركت ارانجمنت شلون يتم الحساب باستخدام قنطرة ويتستون أو ويتستون بريدج. طبعا ويتستون بريدج هي هاي مكونة من 4 مقاومات وجلفانوميتر ومصدر للفولتية. هنا الR1 راح تكون هي مقاومة السترين جيج، يعني راح نربط السترين جيج هنا، وهذا بقية الجلفانومتر راح يربط بين نقطتين B و D. في الحالات الاعتيادية التيار بين نقطتين B و D لازم يكون صفر، وإذا كان صفر راح تتحقق هذه المعادلة، معادلة 3 52 اللي هي R1 على R4 يساوي R2 على R3. على مود نقيس مقاومة R1 اللي هي مقاومة السترين جيج، لازم نغير بإحدى المقاومات اللي هي إما R2 أو R4. هذا يعني أنه وحدة من المقاومات R2 أو R4 راح يكون متغير، ومقدار هذا التغير راح يكون محسوب، يعني نعرف إيش قد راح تكون هذه المقاومة. فإذا غيرنا بإحدى المقاومتين R2 أو R4 إلى أن يصبح التيار بالجلفانوميتر صفر، أنه التيار بين البي والدي صفر، راح يطبق هذا القانون R1 على R4 يساوي R2 على R3، ومن خلاله نقدر نعرف المقاومة R1 مقاومة السترين جيج. هذا في حالة الستاتيك سترين. أما في الدايناميك سترين في الحالات اللي تكون التيار بين البي والدي لا يساوي صفر، أيضا من خلال الفولتية الموجودة على المقاومات نقدر نعرف مقدار السترين بالجيج الموجود عندنا المربوط بين نقطتين A و B. لهذا نقدر أن نستخدم السترين جيج لكلا الحالتين، الدايناميك وأيضا الستاتيك. هذا ما في جعبتنا لهذا اليوم، وبالمحاضرة القادمة راح نكمل على الأوفسيت فولتج. شكرا لاستماعكم.